باغيين غير les moyens وين واحد يريبيتي. par exemple في عوض ما يجي هنايا يدير كارو ولا يدير كاش حاجه، تلقاه في salle par exemple، يا بغا soit MC ولا ماشي MC. لا كان MC تلقاه يريبيتي، لا كان jeune عادي ماذا به يروح يتفرج في خوه، كيما قال لك سيبورتي خوه الاخر راه يريبيتي، au même temps الاخر راه كيما قال لك راه يسمع للفن. كيما قال لك la plupart تاع الناس دايرين الراب حاجة كيما قال لك isolée، كيما قال لك كاع خاطئه الفن. يا au contraire، كيما قال لك même مادام فيها ايقاع، مادام فيها موسيقى، مادام فيها mélodie، والحاجة كيما قال لك l'essentiel فيها كلام، كلام موزون فيه القافيه، كيما قال لك plein de choses. زعما كيما كي شغل تعرف chirurgien ويحلل لك الواقع. هذه هذه. ال vide باش نوصلوا ال message، هذه هي. انا يعطونا غير كودنا، ماناش باغيين كاع يعطونا صوالح، كيما نقولوا يعطونا غير نحطوا كراعنا، حنا نزيدوا كراع. هذه هي، الباقي علينا. كيما قال لك هذه هي، نتمنوا ما يكون غير خير ان شاء الله. هذه هي شوف. نبقاو مع Hip Hop Mag، l'émission 100% hip hop، 100% راب، 100% تاع les jeunes. دوكا راح نحكيو على ال freestyle. Ghetto misery, misery, misery. Hey yo, MC Mo, ولاد الفلاغ. Hey yo, listen. Yeah. Yo، جيب لنا المايك، خليني في شدايدي، ما عندي عليها وين كاب راب هذا ما عندي. خلوني نحكي جارة صاري والميشة تاع الجيتو، واللي جنب الحومة كرهو ما لقاوش يديرو. عايشين هنا في غمة، toujours les mêmes problèmes، لا زاد ما خدمة كتنهم غير البيت والتخمام، تلقاهم كالي داك الحد يستنى ويتطيح الليل كل يوم كيما. الراب تاعه c'est un message وراه يوصل des messages، وبالنسبة لينا c'est un راه يدينا في ال courage. parce que علاش؟ parce que toujours هو اللي يعطينا un coup de pouce. ونزيدكم حاجة اخرى، هو عصامي، بدا وحده، premièrement بدا وحده وتلونسا وحده وما احتاج حتى واحد. ونقولوا له حاجة واحدة اخرى، باللي حنا رانا معاك و toujours معاك، والراب c'est un grand message pour tous les gens de l'Algérie. تقرا l'avenir مسكين راه في problème كبير، يقول لك مانيش غاية، toujours مهموم وحزين، تخلطت من كل جهة وما عرفت انا تاني تهوين. يا وبيني وبينك صاحبي حال انا ما هزت جاب، la jeunesse قاعد الدورة صارت فينا العجاب. حياتي وانا نهبل تاني مصح لي حتى شي، قادر يشوف انا بعيني وما يلحقني بدي شي، والله صمتت هذه العيشة. وانا MC Mo rappeur لاباس به، ونتمنى له النجاح في المشوار تاعه. وكيما حنا نقدروا نقولوا بلي تلونسا، c'est vrai كانوا des étapes، mais تلونسا خطره واحدة، و même ال style تاعه il a créé un nouveau style، on peut dire il a créé un nouveau style. هو حاجة الأولى محمد MC Mo ولد البلاد، ça fait plaisir. حاجة الزوجة شرفنا كاع حنا ولاد تلاغ وكل شيء، نتمنوا له تسهيل، bon courage. هذه العيشة وكرهت انا كل شي، في بالي لا نروح ونخلي حالكم وانا نمشي، والله ما قديت انا كرهت جو فوق نرهج روحي يوم ولاد العيشة تاع تفوق، العيشة تاع تفوق. Ghetto misery. Yeah. ولاد البلاد شرف l'Algérie، كما شرفنا ان شاء الله يشرفك ربي ان شاء الله. وحنا كما قال لك حنا رانا مع كبار وصغار، حنا اللي نطلبوه منك ان شاء الله زيد continuer، ما تقطعش الياس وكمل، bon courage ان شاء الله خويا. Ghetto misery, misery. اي يقول لي هذه حالة والعاد صغير وجان، عاد كي جاي لهاد الدنيا تلقى كان وعيان، يقول لك بركات انا كرهت ديقوتيت، عيت وانا يا صابر حتى لوين انا مليت، حياتي فاتت بال souffrance، jamais فوت وقت شباب، ملي نقل على روحي وانا عايش في العذاب، تيقومني انا غير صابر، تيقومني انا غير نشكي، تلفت الاعلام نهضر بيه من نبدا انا. كما قال لكم محمد صاحبي، حنايا ولاد التلاخ ça fait plaisir ولد بلادنا هكا يتلونسي بعيد ونعاونوهم بالشي اللي نقدو. و la preuve ها هو السيدي، حنا راني نبيع السيديات انايا، ça fait plaisir ولد بلادي، حنا نقربو هكا السيديات وننشروهم ونمدو باطل، نمدو نبيعو l'essentiel. باغي يقول لك زعما راه يعاوننا بالشي اللي قد la preuve تشواو سيدي نقرابو نعطوهم، ويبغي يمد يبغي يبيع كيما قال لك. l'essentiel كاع الناس زعما تسمع هكا وكاع، وكيما قلت لك في الاولى لينا الشرف، ça fait plaisir ولد بلادنا هكا يتلونسا هاك وهاك، وحاجه اللي ندعوها لهم الله يوفقهم ان شاء الله. هذه هي. صرنا هو وش ال problème فينا حنا ضارب هذا الدنيا اللي فيها jamais حنا فرحنا، ما ضليتش مع هاد العيشة نجم نزيد نصبر هذا وحدي، ولا كملت كيما هكا نصير نهبل، يوم ما نموت وحده وفي هاد الدنيا كلش فاني، نشوفنا فوق الفاصل ندير حساب ويا انا الثاني، كان كيما نهار كان الثاني عندي حساب، نذكر روحي ونتهنى ولاد العيشة تاع الكلاب، العيشة تاع الكلاب يا. Ghetto misery. Yeah. Ghetto misery. ولاد التلاغ Ghetto misery. Ghetto misery. Ça fait plaisir اللي عندنا هاد ال jeune، حنا عندنا في تلاغ غني راب نقي، راب شباب، ماشي غير صغار ولا غير les jeunes اللي يسمعوه، كما يقول لك كبار وصغار، فاهمني. حنا دروك نتمنوا له باش يكمل في هذا الطريق. حنا ثاني خلقنا نعاونوه، ما يلقناش نبريزيوه ولا قال voilà ولا الخاش، parce que كاين بزاف اللي زعما يقول لك غير راك فاهم، صح كاين اللي شغل يحسب لك شغل مش عارف حاجة كبيرة. هاولا ثاني كيهضروا صاحبي حكي. même حنا هنا l'entourage تاعنا تاع تلاغ وكاع solidaires كيفاتنا هكا، كي يشوفوك شغل هكا des jeunes هكا شغل عندهم des talents ولا يحقروهم، راك شايف. Normalement لا، par contre شغل هاد les jeunes هادو حنا نزيدو شغل نعطوهم des coups de main هكا، فهمت، انكوراجيوهم باش ان شاء الله يوصلوا ان شاء الله اللي راه باغي هو ان شاء الله. Ça fait plaisir ولا راه هضر على امسيمو خويا كاع ما تكملش، ربي يوفقك. شوف رانا كاع حنا les jeunes هنايا on lance un appel كاع les autorités ان شاء الله شوف باش يعاونوه ان شاء الله باللي كان. نعاونوه باللي كاين. باللي كاين نعاونوه خويا، و je souhaite ان شاء الله un bon avenir ان شاء الله. ان شاء الله. Merci bien. Ghetto misery. Yeah. Ghetto misery. ولاد التلاغ Ghetto misery. Ghetto misery. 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 Dédicace كاع المساكين ومكانه ملقيتنا للجاليري، كاع الناس اللي عايشين في ال misère، داك المسكين اللي حياته فوتها يسوفري. Yeah. في الزيتون قرمود. خويا محمد امسيمو حاجة خارقة للعاده، الشاب اللي قدر يوفق بين الدراسة والعمل والفن. يعني انا حقيقة يعني مفاجاة لما شفت الاشياء اللي خدمها رغم يعني الامكانيات المحدوده. واش نقول لك، انا نتمنى له النجاح ومواصله هذا الاجتهاد، ونتمنى من السلطات يعني خاصة وزارة الثقافة، وزارة الشباب والرياضة، البلديات، باش يخصوا لهذا الشباب الهاوي سهرات، ومن هذوك السهرات تكون مكافآت مالية لدعم هذا الشباب. وسط الظلمة 186 سولو جمو بعيش الشانطيات كاع الزغاب وين مكانه حمرين وئام université. Ghetto misery. Yeah. ولاد الجيرو هادي ليكم من عند امسيمو. Ghetto, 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 ghetto misery. ان شاء الله ربي يفرج. السلام عليكم، ça va؟ انا خويا محمد كنسمو، ça fait plaisir محمد راه يدير في حاجة شابه وحاجه مقتنع بها، راه عارف راه يدير، ماشي نقولوا rappeur، هي rappeur تاع فاهم وقاري ويقرا في الجامعه، même كي هو كي راسمك ولد عمي، صح يعطيهم الصحه، وراه يشرف في بلادنا ويشرف في تلاغ، وماذا بينا ما يبقاوش يسمعوا غير تلاغ la région تاعها، تسمع كاع l'Algérie، خاطر يستاهل هذا واحد يسمعه من صحاب الراب اللي يحصوه. نتمنى له طريق ساهله malgré تكون طويله، بصح على بالي بلي يوصل، عنده la volonté مليحة. من الناس اللي يبغوا يخدموا، من الناس اللي فايقين وفاهمين ومتعلمين. نتمنى له طريق شابه وساهله والله يحفظه، رانا كاع معاه، ça fait plaisir. وتلاغ ماشي هذا هو اللي خرجته، خرجت من قبله الشيخ عقار، خرجت من قبله الشيخ المكي، الحمد لله. وئام université. Ghetto misery. Yeah. ولاد الجيرو هادي ليكم من عند امسيمو. Ghetto, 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 ghetto misery. ان شاء الله ربي يفرج على كل Ghetto مسكين. misery. Ghetto misery. ان شاء الله يتحلوا بيبان مبلعين. راه حاجة مشرفتنا، راه داير شي صوالح، ماذا بينا message تاعنا حنايا في الباتلا تاعنا يوصل لهم، و ça fait grand plaisir، ونتمنى لك حاجة شابه. Pour moi نتمنى لك حاجة شابه parce que نتايا. Parmi les premiers اللي قلت هاد الصوالح، un c'est mon vrai. السلام عليكم. خويا، ça fait plaisir محمد خويا يمشي الحاجه، déjà رانا مخصوصين واحد راب من عندنا من البلاد، والراب شي حاجة سهلة باش تدخل لهذا ال domaine، اللي تكون قاري، اللي داخل في المجتمع. Responsabilité كبيره. هو تعرف شتا كاين خويا، نتمنى له التوفيق. وش غادي نقول لك، déjà غادي ان شاء الله نتمنوا يحكي لنا على الصوالح اللي مخصوصين بهم، الحاجة اللي مخصوصين بها يوصلها لقدام. ان شاء الله. و ça fait plaisir واحد من البلاد يطلع، و déjà حاجة الراب حاجة ما عندهاش بزاف اللي دخلت علينا. Ça fait plaisir محمد به. ولاية الصراح يا المحبوسين، ان شاء الله كيما اليوم يفرج على كل مغبون، ان شاء الله يفرج على كل مهموم. Yeah. Ça fait plaisir ولد بلادي هو.